لما نقول لك هو هو هذا انا جبت جبت هديه. حاول لازم تشوف ما بداش ما جاش ولا هو كبير 12. ما وبعد كي يلبسوا، لا لا، مش تاع هكا هو. motif. ايه، مش تاع، انا قلت له في الاول. عندنا ال blanc لك simple. دا واحد اخر، دا واحد اخر. عندنا ال blanc لك شباب. ايه دا خلاص ورا ال blanc، دير معاه ورا. لا لا، في القبة نجيب لك. لا لا، هو حب هذا blanc، قال لي توسخ لي، وما كي يلبسوه شاف روحه هو كبير. يلا شوف نبي شوف. سميت جاك جونز. ما خلاتكم. اه، بارك الله فيكم، بارك الله فيك حمودي، ربي يحفظك. دخل شوية normal، قال شوية انا لا شوية وقته. خوتي، السلام عليكم اخو العيال حبيبي. السلام. السلام، واش اخو العيال لاباس؟ خو فارس حبيبي ميكو، عليكم السلام حبيبي العزيز الغالي. واش نبيل؟ السلام عليكم نبيل، ça va حبيبي نبيل، راك مليح؟ والله غير نعمه. ça va نبيل، لاباس؟ راك مليح خو حمود؟ انا ديالها في البيكو بيتك خو. ça va نبيل، لاباس خو؟ راك مليح خو؟ والله غير نعمه خو، والله غير الحمد لله. واش نبيل؟ البارح جا واحد مشتري ثاني يخدم في الدار. في الدار ثاني، تاع الدار نستعملو في الدار ثاني. نزيدو deuxième. انا ماشي البارح. شد دار شد، ورينا له السروال. شحال السومه تاعو؟ سير هذاك باقي يجيب شوف واحد. جيب لي هذا، جيب لي هذا. رجل. اي والله، الله يربح نبيل. OK نبيل، الله يربح، يعطيك صحة نبيل، بارك الله فيك، صحة ليزم، صح ياسين، مليح طيبون. انا كونك تاع روسيا، كونك تاع بكري. OK، السلام عليكم، مرحبا بكم في شركة Original شيخ نيوس، عليكم السلام امين، الله يحفظك ميكو، الله يحفظك اخو العيال les hommes. هاي خذ partage، طلعونا الله، طلعونا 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 الله. او شد عليك روجي، خسر عليك. هذا جاري الصنعة. زعيم روجي، لاباس؟ هذاك دوكا البليده، ça va بليده، لاباس؟ ميكو، الله يحفظك خويا، صحة رمضان ان شاء الله، ان شاء الله غدوه رمضان، نقول لك 3 2 ان شاء الله. انا نحب انا غدوه رمضان ان شاء الله. احنا اليوم سلعة الشابة خاطر برا، بارك الله فيك، بارك الله فيك يا خويا، الله يحفظك خويا كامل، الله يحفظك خويا les hommes، بارك الله فيك، الله يحفظك خويا العزيز ميكو، بارك الله الله يبارك. فيك. بدرو، بدرو، يا سمعت تاكل، ربي يحفظك. طلعونا بارك الله فيك خواتي، نبتهم عندنا سلعة في بريدة، أنا في بريدة خواتي، طلعونا بارك، شوف كاين سلعة، طلعونا بارك الله فيك خواتي، هاي عندنا سلعة جديدة خواتي، طلعونا بارك الله فيك خواتي، طلعونا بارك الله فيك خواتي، كاينة سلعة شابة خو، طلعونا بارك الله فيك خواتي، هاي خونا ما كون 97 خواتي، partagez بقلوب، والله راكم 200 يا خواتي، اقسم بالله يا راكم 200، page راهي ميتة كاع يا هاي خواتي، ديروا هدا، ديروا هدا، هاشتاغ ديال الهدا يا خو، partagez hashtag اخو، ديروا الهدا طيبون، ديروا الهدا خو، ديروا الهدا، هاك هات الصباح، هات الصباح، طاك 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 راك طاك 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 طاك، هاي خبز زحده، طلع طلع، طاك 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 طاك، عليكم السلام، مع السلامة، مع السلامة. هراك هاك راه باطل خاتم، ما نقولش تلبسي باطل، راه باطل قلوبها باطل يا اخو، ما خص تدخل تدخل هكايا. خرج normalement. شوف شوف شوف، والله على بالي ما تدخل، انا عندي ما تخرج ليش. انا شبعكم قلوب، ما عندكم قلوب، درت هكا، درت هكايا، خليك تخرج، يخرجوا قلوبها منا صح. ها ليك ليك راح راح، ها اي والله عم يخرجوا صح. هاي شو اخي، هاي شو شنو يخرجوا. يسلم عليك بليلة تاع الصنعة. ليك خويا ليك، هاي شو كلام، هاي هاي شو كيف يخرجوا قلوب، هاي شو هاي شو كلام، هاي كيفاش انا باش ندير قلب خوتي، الله الله ندير قلب. السلامة حمودي، لاباس مليح، مرحبا بك. تقدر تجيب لنا TM anniversaire؟ ان شاء الله تكون جاي. 44 et demi. ما عندناش الله، جبت فيها والله ما جات، ما شاء 44، والله ما جيت 44، جيتها ليا يا 44، الله لبستها ليا. هكذا بصح. الله يحفظك، ما فيهاش et demi يا ياخذ تبعني، ياخذ فوق حاجة ياخذ من نقدر نجيبها لك ان شاء الله، نجيبها لك 40 et demi، لو كان فيها 45 هي ثاني. معليش 45. غير غادي خليني مع الله، خلي بك نزار، خلي بك numéro تاعو انت، نجيبها لك ان شاء الله. الله يسترك. والله غنجيبها لك. غالي غالي، ça va يا نجيبها لك ان شاء الله، طيبون. غير هكا، غير هكا، غير هكا، غير هكا. كاين يا bon bloc bébé خويا. عندك شي mon bébé. خويا العزيز، حنا ما نشهدوش بلا بالرجال وبصحاب الحوانت خويا. حنا ما نشهدوش بالرجال ولا صحاب الحوانت خويا. بكري تاع شيكور شوية قديم زي قديم، يعني حكاية كوروح يا اخي. انا على بالي حد صحاب الحوانت بالصفحه، اقسم بالله غير بالصفحه يا عزيز، او عندي numéro تقول فيها، انا نبقى نبعث نعيط، انا نعيط. انا مشي. انا وعدتك، انا وعدتك. باذن الله غير نجيبها لك خويا. اشفع على كريم، واش خصك ايام؟ تبع السنه، واش حابني شيعي نتبع السنه؟ قال لك تبع السنه، واش حابني يا ولا 44. والله غير فهمت واش نتبع المسيح خويا؟ واش نتبع بالاش نتبع؟ قال تبع السنه. y a pas de souci. y a pas de souci mon frère، انت بليدي يا اخي. نسكن هنايا. ما الله فيك خو. الله يسترك. بليدي الله فيك. 44 et demi قال. باذن الله نجيبها له، باذن الله نجيبها له. عندي 28 يوم اللي خرج منها من 2017. الحمد لله. كي خرج هاد الخطرة قالت لي في قلبي هذه، والله ما باذن الله نجيبها لك، صح نجيبها باذن الله، والله غير باذن الله. صايت. هو وعدك وانا راني هنا. شوف، بالك واحد السمانه تكون هكاك. هاي ها. ان شاء الله. واش انا اليوم الحد؟ يوم الاحد. انا ندبر راسي خلاص. numéro راهو هنايا. السمانه الاولى رمضان كلها تسعة ان شاء ديال الله. البحر. لا، انا ندبر راسي خو، انا ندبر راسي، ضربت الله الاصلية تلبس خو، كاش غير مشكل حنوني، ما ننساك، والله ما ننساك، والله ما ننساك خو، صار عليك، والله ما ننساك. صح اخو، انا بليدي نحبهم خوتي، الله غالب ما نقدرش نسمح فيكم. ناس بليده هكا هكا ها ليك، ناس بليده، شو كيفاش ليك، ها هاي شو كريم، هاي هاي شو كريم، هاي شو، هاي شو كريم، تقول لي ديرها في ال live. ليك ناس بليده، ليك ناس بليده عليك. تاع القلوب. ليك ناس بليده، ليك ناس بليده، غير هنا في القلب، في القلب، ليك ناس بليده هنا في القلب، في القلب، في القلب، ناس بليده لازم تبيعها، ها في القلب، في القلب، ناس بليده، ناس بليده في القلب. الله الله. ناس بليده، ها ناس بليده وفي قلبي. قلوب تاع طاير. قولوب قولوب، ها قولوب، ها مقلبين نفديكم ناس بليده، الله غالب نحبكم يا معاذ. ها واش خصك؟ هاهم لك les prix، هاهم عندي. باخينا الصوت ان شاء الله فيها، ان شاء الله الصوت فيها خير، ابشر. وان شاء الله سيكون ناقصك على سحب في قلبي ان شاء الله. ما شاء الله تبارك الله، ميكون موت عليكم. ماشي خاص. عليكم السلام. وعليكم السلام، السلامة، الله يحفظك حلا السعد من فضلك، كنت بصمت اخويتي في قلبي انا ارمك العزيز اخينا توجه خطا صار عليك خويا زيدي. خلاص خلاص، نعاوش على ال prix. لازم تكون حطه حبيبي خويا، خذ في القش ما تلبش، ما كاش منها كاع حبيبي تلبس في القش يا خويا موسخ، اسمح لي، ما كل انسان ال domaine تاعو خويا. تخدم في الريحة ما تريحش بيا، ما كاش منها، تخدم في الماكلة ما تاكلش، ما كاش منها. اللي هذا يخدم تلقاه يخدم مسكين اللحم ويبيع اللحم للناس تلقاه دارو ولادو ما ياكلوش مليح يا اخي، مسخر بينا اخو. طيب ربي يحفظك. كاش منها خاطئه يا اخو. توجه الله يحفظك زيدو خاوتي، ندخلو في السلعة المفيد، ندخلو في المفيد، ندخلو في المفيد، المفيد يتكلم دوكا. لحقنا tricot vrai شباب خاوتي، vrai vrai شباب. هذوك تاع دايري حاجة شابه. ميكو حبيبي داير حالة ميكو يا خو، ميكو العالمية. تريكو قوة خاوتي، تجيب لكم تريكو خاوتنا original في جاك جونز، ما نطيح لك خشي ما حتى حاجة خويا. les tailles من S coton خاوتي، les tailles تاعو من S حتى double XL. السلعة هذه خاوتي راهي في المحل تاع بليده، كاين ضرب هنا كاين والله يكون couleur وحدها خو. هاولي خاوتي la première couleur تاعو من S double XL خو. بزاف لي اخو. السيدة في 4 سنين 5 سنين مازال كاين. deuxième couleur تاعو خاوتي، خاوتي على فيديو، دوك على فيديو، دوك على فيديو كامل خوتي عالمي. لا تشيتشي هذا، لا تشيتشي هذا قوة، هذا يجيني قوة مع ال basket تاعك يجيني قوة. تشوف جيب ال XL، XL هذاك والله غير يجيني قوة مع ال basket، هاولي XL هذايا يجيني يا بصح ما يخرجش شوية، يجيني شباب شوية مع الحوايج. اسمح لي خاوتي تريكو ماشي normal يا تريكو، والله ما normal هذايا تريكو ماشي normal. حنوني حنوني هذا XL. تجيب ال XL فيه، جيني شحال XL. قوة. يخرج مع ال basket صح. هاي غادي يخرج assorti على بالك. مع ال basket. سمح لي، برا كيغني خاوتي من الاخر في بليده هنا. جيب XL. جيني مزيان او انا جايب شويه، عليك شويه جيني. انا جيب 9. راه كيغني خاوتي، سمحوا لي، من برا كيغني خو، حبوا شوية عليه دار، فهمت علاش؟ لا، مع ال basket جا شباب. خدام يخرج مع قميص كالكور. لازم قميص. لازم قميص ال col. مع ال col ما يخرج باش خاوتي باش تشوفوا برك. لا، قلب شوف كاميرا، قلب شوف. لك شريعة حبيبي، الله يحكم من الله. زاد خرج مع ال basket. صح عليك حبيبي، خرج طرفي. ما شاء الله، ما شاء الله، لا ما شاء الله. واش حنوني غير قسم حنوني في شباب كامل تقسم فاهم. الفار اه. صوروك نضرب حاجة خضراء يا شباب، شباب les couleurs تاعو كاع شابين. واش رايك حنوني؟ خوتي خوتي خوتي، اصلي 1000%. خوتي درت جوج خاوتي origine خوتي، ديك يجي هنا يجي coton خوتي، يجي هنا مقطن خوتي، تريكو خوتي. عالمي. اللي برا كيغني هذايا la première couleur تاعو، les couleurs تاعو كاع شابين. فيه vert orange. واش حاجبه بال vert تاعو؟ لا، كيفاش حاجبه بال vert تاعو؟ ال vert تاعو واش حاجبه؟ لا. والسومه ما شاء الله، راهو سومه imbattable، سومه ما شاء الله. كيفاش حاجبه بال vert تاعو؟ سومه هبلي. سومه هبلي، لا لا. لا لا، تاخذ غير السمك. ما شاء الله، ما شاء الله. قوة خوتي، الله يحفظك خو معاه، نحب الصورة. واش غيلاس عقلتك خو؟ ça va غيلاس، لاباس خوتنا؟ فيه trois couleurs، bleu، quatre couleurs، bleu nuit، فيه bleu nuit. فيه خوتي ربعة les couleurs. السلامة العزيز، لاباس؟ لا. عندنا خوتي ال bleu nuit تاعو، هاولي هاولي سلعة لحقت دوكا. ها خوتي سلعة هادي باش نقطع لك خشين، تريكو خويا original، ما تلقاش سلعة كاع تبيع غير في المدرة طايح original. هيا bon bloc خويا، هيا bon bloc bébé. ما تقعد في ال page تاعي يا زئبق، والله ما تقعد. زيد هاولي عندنا خوتي فيه l'orange تاعو vrai شباب. صار عليه صحاب الحوانت خوتي، ماتوا بالقنطه، تموتوا بالقنطه، تموتوا بغيظكم، تموتوا خو صحاب الحوانت، اقسم بالله غير تموتوا بالقنطه. وهذا رمضان ندير لها رمضان باذن الله، هذا رمضان ندير لها، هذا رمضان باذن الله غندير لها روديه. خوتنا لحقنا هاد تريكو دوكا، وعاود دخلنا السروال ثاني في الجاك جونز اللي يجي sans poche خوتي، ندير لكم عليه كاع فيديو. عاود دخلنا خوتنا في السروال اللي يجي sans poche. صار عليك، هذه هي خويا، لازم تكون commerçant خويا، تبع الكلمه. هذه هي خويا، برد الحال مع البرد، يسخن الحال مع الدين، هذه هي خويا. طيب عاود خوتي هذا خلصنا، عاود دخلنا هذا خوتي مشينا ما شاء الله. هذا خلصنا les tailles تاعو، كاين les tailles خلاصو. هذا عاود دخل دوكا خوتي، هذا يا خوتي هذا عاود دخل خوتي في جاك جونز la première couleur تاعو، فين طيبهم بقى سلعه لحق دوكا. ها عليك جاك حنوني، اسمح لي يا تالي حطها خويا beau gosse يا خو. ولا احكي لي عسله، احكي لي سلعه حنوني. كاش اللي بهذا في بليده؟ ما كاينش هذا، تلبس وحدك سلعه غير عند اخينا تلقاها. ها خويا شل اللي شل اللي عينك، شل خويا سلعه دخل دوكا، سلعتي مبيوعه، سلعه مبيوعه حبيبي، غالب خويا، سلعه مبيوعه الله يبارك خويا، تحب ولا تكره، بالسقله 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 بالصفعه. زين ال bleu ال gris هذا عاود دخل دوكا خوتي، هذا مشينا fort خوتي. هو خلاص خويا العزيز ايزو خلاص حبس معنا خو. زيد عندنا فيه دخل trois couleurs، هذا دخل فيه خوتي ال bleu nuit، ودخل فيه ال gris، ودخل فيه ال bleu vert خوتي. السلعة هذه راهي في المحل تاع السلعة اللي taille من S double XL. زوين والله راني الحمد لله ياسر قبه، والله راني خو ما شاء الله خو. ان شاء الله غدوه رمضان نزيدو نفرحوا مليح ان شاء الله يا خو، توحشنا رمضان يا خو. او حنوني عندش كاع خلعه جا قاسي خوتي، قلت لكم البليديه كي يجيو عندي ما يعيوكش كاع خو، يجي قيس bon sachet يدي direct، والله ما يعيوني البليديه كي يجيو يشريو خوتي. العطاف الله يبارك يا خو، لاباس خوتي؟ راكم ملاح؟ مرحبا بكم يا خو، مرحبا بكم. مرحبا بكم يا خو. هكذا من العطاف بكا شتي بليديه من هنايا. هايدا الله يبارك يا دوك ندير معاهم تصويره. المهم خوتي مرحبا بكم في بريده. هذا كاع ب les couleurs تاعو. هادوك خوتي داو ثاني جوج حبات هادوما في الجاك جونز. هاملي خوتي هاملي داو السراول كبير وجايح. والله غير ما كبير يا خويا، ماشي اسمك ايه ولا والله ماشي كبير شويه. فاهم شحال فيهم 36 خويا العزيز. والله ما راني كبير انا منوضري ماشي نوضري. عندي خبيت. والله ما كبير خويا ايه، ماشي طفله ولا ولد. والله ما كبير خويا، je suis encore jeune. والله غير في عمري 36 خو حبيبي، je suis encore jeune، 36. شبي قال لك كبير اخينا؟ والله شبيه، والله غير مازالني صغير خو. شو مازالني beau gosse. ليك خو، ليك ليك خليك كبير قريب لي، مازالني beau gosse. شوف تبع هادي، تبع هادي بيلا، بيلا تبع، بيلا تبع هادي، بيلا تبع هادي، بيلا تبع ليك بيلا. لا مازالني صغير حبيبي. شوف ديروا هادي يبيس، ديروا هادي يخرجوا له قلوب ليك، يخرجوا له قلوب. شو بيك frère، je suis encore jeune. قال لك كبير يا 36. اللي قدم في طوبوكو تاع اكوا يزرزحوا يا خو، يطلعوا يهبطوا في السما. شو بيك طيبوني يا خو؟ ها. الله ينورك. بالقنطه حبيبي. ها روجي بصحتك خو، روجي. ما عندوش خلعه، دخلت لي كنت على البلاصه. ها اول client شنو؟ ها انت الناس بلي اختي بليدي والله ما عندهم الخلعة يا خو. بلي راه جديد، والله غير جديد، والله غير جديد يا خو، والله غير صح يا خو. قضية الله يحفظك يا مولاي، الله يحفظ ولي الله. والله ها شو سمعت دخلت معنا حبه حبيبي كعيان خو. مرحبا بك العطاف يا اخي، اولا العطاف زاد. مرحبا بك، ربي يحفظك خو. لا بان شباب، الله يحفظك خويا، الله يبارك artiste، ربي يحفظك. بارك الله فيك خويا علي. نحب علي، نحب علي، نحب نغزلهم باك علي، نحب نغزلهم. نقتلهم غير بالقنطه خويا علي. الاعداء هذوك نقتلهم غير بالقنطه خويا. هذا كبير ولا شاني نقصر مع خوتي. هذا شي يعرفوا كبير وجايح جايح. هذه هي. المهم اخينا دار لهم القنطه خو. اخينا معها، اخينا معنا. خسارة عليك حمزة. طيب عندك عند راك عند حنا ما شاء الله. واش الرصا؟ نحيو ناس المانيا خويا، الرصا ناس الالمان خويا طيبون. كمال موت عليك، هذه غيبه كمال يا خو، كمال شعباني الله يحفظك خو. هاولي خوتي السروال راهو بقوه، باهي غارو منك يلقاوك شباب عليهم. bien sûr حبيبي خويا. bloqué اخير ما خليت، ما بلوكيش عمر، خليه عمر، عمر خليه، عمر خليه، عمر خليه يشري العين، وعمر خليه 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 خويا يشلك. خوتي دوك نديكم فيديو على سلعه اللي لحقت دوكا. لازم خوتي نكوبيو ال live باش نهبطوا كاش magasin. تلاقاو خوتي عندنا live في رويب ولا في القبه، تراقبونا خوتي. عندنا سلعه جديدة تدخل اليوم خوتي، وغدوه ان شاء الله بداية دخول، غدوه ان شاء الله بداية دخول خوتي ال basket ان شاء الله. البليغة هاي لي خوتي، البليغة هاي لي، ها البليغة في الكيطو خوتي، هاي لي تاع بلاستيك، هاي لي بليغة في الكيطو. وغدوه ان شاء الله تبلي خوتي بليغة باش نطلعوها اليوم الحانوت تاع بليده ما طلعناش. الغدوه بليغة هذيك تجي بلاصة كاع. شوف هنا القاعه، هذيك القاعة وغدوه تعمر كاع. وهذا ال panneau خاوتي شفاو على هذا ال panneau، هذا ال panneau خاوتي راح يتبدل كاع ب training. شفاو عليه يومي 3 ايام هذا ال panneau يتبدل كاع ان شاء الله. الله يحفظك. طيبة واش راح دير خو؟ هاليك عندنا ثاني هذا الموديل، هذا الموديل، هذا الموديل، هذا الموديل، هذا الموديل. عندنا ثاني هذا الموديل، هذا الموديل، هذا الموديل، هذا الموديل، هذا الموديل، هذا الموديل، هذا الموديل. ها سلا لحقنا دوكا والطيب toujours عندي بقوة الحمد لله. وراه دوكا 12 ونص تاع الصباح خوتي، دوكا غاشي شوية ناقص. حنا في بريدة خوتي عندنا غاشي العشية ان شاء الله، الله يبارك. مع الصباح ما يخرجوش بزاف غاشي كاع العشيه. لاكوس خوتي toujours disponible. هذيك يغيروا منك حنوني. هذه هي خويا عبد اللطيف، انسان خدام، وليد فاميليا، ظريف، يعرف يهضر، حنون، محتوى تاعو شباب. bien ماشي غيروا من الناس الطيبون، حاشا يغيروا مني صحاب الحوانت الطيبون. الله اللي يتبعوني في ال page والله ما يغيروا مني خو، يغيروا مني صحاب ال domaine. وليد فاميليا، كلامو نظيف، ما عرفاش الغنى في المحتوى تاعو، محتوى هادف. تشوفوا en famille، تشوف ال live تاعي مع يماك، مع اختك، مع مرتك، مع بنتك. تكون في كروسه دير ال live تاعي خويا، ما تحشمش خويا. كي دير ال live تاعي مع يماك في الله ما تنقص، تقعد تسمع غير في تنقص التليفون، تقعد تسمع غير في ودنك خويا. لا لا خويا، انا عندي صحابي عندهم طراجي يدير ال live تاعي في كروسه خويا مع مرته وكذا. والله الاخوة يا مع مرته بالجيب بيسمع ال live تاعي مع بناته خويا. على بال بلي صح، وعلى بال بلي كلمة عيانه ما نطلقها في ال live تاعي خو. صح ملك نحرر شوية انتبه، بصح ما نطلقش كلمة عيانه هكا خو. الحمد لله خو، هذه هي خويا. طيب والله mais غيروا مني، غيروا مني صحاب ال domaine. هذه هي خويا، هذه هي. ناس بكري ما غلطوش، كون عدوك مولا حرفتك خويا. هذه هذو كاع من 39 44. هذه قاعد حبه كريم، هذه عندي حبه خلاص. شحال la pointure هادية؟ شحال غادو؟ زوج حبات 40 بين زوج خاوتي. هادي عندي ختها، هادي هبلونا، هادي قادو زوج حبات في بليده خاوتي، 41 40. هادي خاوتي عندي ختها فيها مشيه. هادي خاوتي مشات لنا كاطو، هادي داها بصحته. ها ها زين، ها زين، هاني كاع les pointures خاوتي، ها زيد كاع les pointures كاع، ها كاع disponibles كاع. اروح تلبس خويا، اروح تمتع حبيبي حنوني، ارواح غدوه. دخلت اليوم، دخلت تاع الكابا خاوتي هذيك. ان شاء الله خويا، ان شاء الله حنوني فتاع بليده ان شاء الله خويا فيها خير ان شاء الله خويا العزيز، promotion ان شاء الله. هاولي عندنا ثاني هذا، عندنا هذه ثاني، هذه هذه عندنا ثاني هذه، عندنا ثاني هذه خوتي، عندنا ثاني هذه يا خو. الراس ان شاء الله. الناس بليده ما شاء الله، الناس يسلم عليكم من راس خوتي، راكم ناس بليده، سلم عليهم. هذا راس عايش الله خونا، ربي يحفظها البليدين. الله ناس ملاح، نحبهم الناس بليده والله نحبهم يا راس خو. المهم خوتي ياسين قبل موت عليك ياسين قبل، ماشي تكون بعتوك الامانة تاعك ولا عيطت لكم كومونديتها ولا عيطت للتوصيل سيدي علي. خوتي مرحبا بكم في المحل تاع بليده او دخلت لكم دوكا خاو، دوك نخبطكم دوكا عليه فيديو عالمي، دوك نخبطكم دوكا فيديو عالمي نحطو في ال page خوتي. شوفوا خوتي، نحبكم كاع في الله، نموت عليكم. نتلاقاو في live كاش magasin، بالك القبه، بالك رويبه، بالك بوزريعه. ترقبوني ترقبوني خوتي، راح نبدا خوتي ندخلوا دوك، تسمع تدخل سلعه ان شاء الله خوتي. ترقبوني خوتي، بديت دخول سلعه ان شاء الله، مازال بدات تدخل سلعه خوتي. ترقبوني، نحبكم كاع في الله رجاله، نحبكم عند شركة اوريجين شيء اخينا العالمية les hommes. السلام عليكم.